السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ هو مرحبا بكم. غنديروا واحد شوية تاع الشعريه. شحال هادي الناس ما بقاوش يقدموها، ما بقاوش يبينوها، وعشقناها وتوحشناها صراحه. ها هي، ها الشعرية تقريبا كيلو، هذا شوية اللحم مقطع طريفات صغار، شوية زيت العود، جوج حبات ديال الكنور، واحد الزعفران، شوية البزار، مطيشه، بصله، الربيع. ما درتش غير واحد ضريسه الثومه، سمحوا لي. ها الماء. دابا غادي نديرو هاد المطيشه تطحن هي والبصله، غادي نديروهم نطحنوهم، وغادي نديرو هاد الوجبة تاع هاد الربيع، غنخليو بلاتي شويه، ما غاديش نطحنو. غادي نكبو الزيت في الكوكوط، راه مشعلين عليها البوطه. غادي نكبو عليها هاد اللحيمات هادو بما حنا نطحنو. غادي نرجع لعندي، غادي نطحنو هاد الخضرة هادي. كما عرفتوا راه مطيشه تاع القوام. ها هو الخليط تاع الخضرة طحناه، غادي نكبوه direct في الكوكوط مع داك اللحم وداك الشيء بحرا يطيبوا كاملين، حيت اللحم ما تيبغيش تقليه، لقليتيه تيقصاح. داكشي علاش ما خصناش نقليوه، كنكبو فيه هادشي بحال اللي بغينا نطيبو الحريره هكا. هذه الشعريه، الشعرية حتى هي عندها قوامها بهاد هكا. كنخويو هاد القوام هادو، كنلوحو شوية الربيع دابا، ومن بعد عاد نلوحو شوية مع الشعرية. كنلوحو هاد الضامه هادي وكنخليو وحده تلوحوها مع الشعرية. الثومه ها هي نقيتها وغادي ندوزها حتى هي هنا. كنديرو هادي تاني ثلاثة الضريسات ديال الثومه كافيين. الملحة على حسب كنور، حيت غادي يطلق لينا الملحة. الا بنادم تيبغيش الملحة بزاف ما يديروش، الا ما تيبغيهاش، الا تيبغيها يزيد شوية الملحة. الملحة حالها ساهل، حتى تبغي ديري الشعرية غتذوقي، الا خاصك الملحة كتزيديها، الملحة ماشي مشكل. الناس ما تلاوش تيكثروها بزاف. هذه هي القوام ديال الشعرية، وغادي تشوفوا غادي يعجب لكم الوليدات الصغار، غتعجبهم هاد الشعرية هذه، غتعجبهم تبارك الله. باقي غادي نزيدو فيها الماء. صافي الزويته راه درنا ديك الزويته بديه، صافي كافيه مع اللحيمات. ها هي هادشي ملي غادي يطبخ ويطيب، فاش نبغيو ندورو الشعرية نرجعو لكم ان شاء الله، وشكرا. كما شفتوا الشعرية ها هي وجدات، كما ما وريتكمش عيش الشعرية ملي بغيت نرميها، اما القوام راه وريتهم لكم كاملين. دوك اللحيمات اللي حيدتهم ملي بغيت نرمي الشعرية صفيتهم وحيدتهم بواحد الصفايه ديال المغرفه وحطيتهم دابا الفوق. ها هي الشعرية حتى هي لذيذة، ما نقولش لكم اللذة اللي فيها. هذه الصراحة هذه الوجبة ديال زمان، كانوا الناس كيتعشاو بها ولا كيتغداو بها. الغدا عمركم شفتوا الناس كانوا كيتغداو بهذه الوجبة حيت لذيذة، حتى هي راه زوينة، حتى هي شي حاجة نيت مزيانه. وشكرا، نتلاقاو في شي وصفه اخرى ان شاء الله، شي وجبة تكون احسن من هادشي.